جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. لا تخاف، رح نربح. يا شباب شوفوا البطل صار هون. ما قلت لي جاهز للخسارة؟ لا ترد على حكيهم أبدا، قل لهم خلينا نبلش اللعبة. قل لهم، قول. اسمعوني، خلينا هلأ نبلش اللعبة. يلا ماشي، نحن جاهزين. شو مبين عليك مانك خايف؟ أنا متأكد إنه هو من جوا خايف. اسمعني كتير منيح ساجار، شوف أنت ما فيك تغلبنا بنوب، لسه معك وقت لتنسحب. قل لهم إنه نحن رح نربح اللعبة. أصلاً نحن اللي رح نربح اللعبة، سمعانين؟ أنت رح تغلبنا، واحد جبان، واحد مثلك جبان، وأنتوا رح تخسروا اللعبة، وأنا اللي رح أربح اللعبة وصير البطل. أنتوا سمعانين؟ ماشي يلا ماشي. شوفي هدول كمان. يا ترى كيف بده يربح؟ إذا ما ربح رح يضحكوا عليه الصبيان ويزعل كتير. مسكين ساجار على هالورطة اللي فيها، أصلاً كل الحق علي أنا. أكيد معصب لأنه حطيته بهي المشكلة. يا ربي كيف بدي ساعده؟ شوفي ليش وقفتي؟ أنا فيني روح عبيت الأستاذ لحتى أشوف ساجار شوي؟ لا طبعاً ما في داعي تروحي هلأ. وكيف بدك تروحي؟ ونحن جايين لهون حفظت الطريق.